نحط هاي اول. مرحبا حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. فيديو اليوم مثل ما شايفين بالعنوان رح فرجيكم شغلات جبتها للتوأم، ألعاب استفادوا منها، ألعاب ما استفادوا منها. خليكم لتشوفوا الشغلات اللي عن جد ندمت اني اشتريتها وشغلات كثير فادت لي اولادي. وهلا رح نبلش بأهم الألعاب واللي هي هاي اللعبة. طبعا هون انكسرت وهذا ما عاد اشتغل، بس هدول البقايا كلهم شغالين. إذا بنفتل من ورا بنلاقي في إلها هدول العصايات كمان بيمشي حالهم. أنا بس شلتهم لأنه الأولاد عم بيضلوا ياكلوهم، مثل هدول الألعاب يلي بيضلوا شو ما بتحكوا. تفضلوا شوفوا شقاوة البنات، شو ما بتحكوا بيعيد من وراكم. فهذا ببساطة أنا بعطيه لأولادي، بقول له احكي مع ماما. احكي معه. عنا هاي اللعبة بصراحة كثير اندمت انه جبتها، لانه بتتحرك بس وبس بتطلع اغاني، بس مو مثل هيك لعبة انه بتكرر الأصوات. هذا له اضاءة قوية وبينزل. هلا البطاريات بدها شحن، بس لما بينزل بيفتل هيك، هيك بيضل عم يفتل هيك. وهلا رح احكي لكم شوي عن الالعاب يلي ما كانت مفيده يلي جبناها. هدول الطابات بيطلعوا صوت وبيضووا، جبنا منهم لونين، ما حسيناهم انه حبوهم ولا هيك زياده انسجموا معهم. امسكيها ماما، امسكيها. okay this one، برافو، امسكيها منيح، امسكيها آيلا. شايفين كيف عم تحاول تهز ال park كله وهي ماسكتهم؟ فهيك الطفل، يعني نحن اللي بدنا نعلمه كمان هدول الشغلات مفيدة، بس بدنا ننتبه انه هي عم تحاول تقوم، لسه ما عم تقدر 100%، بس ايمت ما حاول الطفل يقوم بدنا ننتبه لا سمح الله مشان الوقعة، لانه بيكون عم بيشد فعم يعطي عزم. هلا هاي اللعبة كنت ضابطتها أكثر من مرة، بس هلا حفرجيكم الفرق. هاي اللعبة كتير مفيدة بهذا العمر، حفرجيكم كيف بنركبها مع بعض، حفرجيكم الفرق بين علي وآيلا. يلا ماما حط هاي هون، good boy. يلا وهاي كمان، برافو. okay يي خلينا. طيب ولسه عنا 3، هناخد هاي. يلا رجع عيدها، هاي كمان. good boy clapping. يلا صفق صفق صفق. وهيك بس خلوني طفي هاي. هيك كان نهاية الفيديو تبعنا، وهلا وصلنا للنهاية. إذا حبيتوا تشوفوا ال part 2 للشغلات يلي جبتها للتوأم وما كانت مفيدة والشغلات المفيدة، لا تنسوا تكتبوا لي بالكومنتات. بحبكن كتير، bye.